السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم. وفي هذا الفيديو غادي نتكلموا على واحد الموضوع مهم بزاف، سيرتو لي ديفلوبور انجولار. واحد لو بروبليم تيطيحوا فيه كازي ماجوريتير ديال لي ديفلوبور انجولار، وهو لانتيغراسيون ديال لي فوي دو ستيل اي اوسي لي سكريبت. نعطيكم مثلا، الا كنتو باغي تانتيغريو الفريم ورك سي اس اس بوستراب، تديروا لي فوي دو ستيل ديالها في لا بارتي هيد اي لي سكريبت تديرهم افون لا فيرميتور ديال لا باليز بادي. فين هادشي تيدار في السينجل بيج ابليكيشن اس بي اي ديال انجلر اللي هي الاندكس دوت اتش تي ام ال، وهذا حل من الحلول ولكن ني با بروفيسيونيل. وفي هذا الفيديو غادي نوريكم الطريقه الصحيحه كيفاش تانتيغريو لي فوي دو ستيل دون ان بروجي انجلر اي اوسي لي سكريبت. دونك قبل ما نبداو لو توتو بغيتكم دعمونا بلايك، والناس اللي اول مره تشوفوا لي فيديو ديالنا ديروا سبسكرايب او لا تابوناو معنا في لاشين. دوزو ديريكتومون على بركه الله. اوكي، دونك دابا غادي نوريكم الطريقه اللي هي غلطه اللي تيديروها لي ديفلوبور باش يبغيو انتيغريو لي فوي دو ستيل اي لي سكريبت. فين تي انتيغريو قلنا هاد لي فين تي انتيغريو هادشي تيتانتيغراو في واحد لاباج سينجل بيج ابليكيشن في انجولار اللي هي الاندكس دوت اتش تي ام ال. فين كاينه هاد لاباج؟ كاينه عندنا وصلوا دوسي اس ار سي، وهي هادي index.html. مزيان. الوغ قلنا بالنسبه للفوي دو ستيل تيتانتيغرا في الهيد، وبالنسبه للسكريبت تيتانتيغرا افون لا فيرميتور ديال لا باليز بادي. داكشي اللي غادي ندير هو انني غادي نمشي لبوستراب لو سيت اوفيسيال، كليك على دوكيومونطاسيون وغادي ناخذ الفوي دو ستيل، جو كليك سور كابي وغادي نمشي نانتيغريه وسط سينجل بيج ابليكيشن. غنديرو وسط لا بارتي هيد. La même chose pour les scripts غادي نديروهم avant la fermeture ديال la balise body. بالنسبة لي سكريبت كاين خاصنا jQuery وخاصنا البوبر دوت جي اس وخاصنا السكريبت ديال بوستراب، دونك غادي نانجيكتيوهم حتى هما في single page application ديالنا. alors باش نشوف واش effectivement ça marche très bien هادشي اللي درت، غادي نمشي لو component par défaut اللي كاين وسط لو دوسي app. plus précisément غادي نمشي لو fichier app.component.html. هذا الكومبوننت يجيني اوتوماتيكمون في ان بروجي انجولار. دونك غادي نخوي ان هادشي اللي كاين عندي في وسط لا باج اندكس، وغادي ندير ان نوفو كونتوني. بغيت نتيستي اسكو سا مارش البوستراب او نو. دونك اول حاجه غادي ندير هي ان كونتينر، وسط الكونتينر غادي ندير رو، وسط الرو غادي ندير اون اوتر ديفيسيون اللي هو سو فورم دان كولون ديال 12 كولون. وسط الكولون غادي ندير واحد جامبوترون ديال جيت بوستراب، سي اون كلاس غنوريها لكم. الوغ جامبوترون، وسط جامبوترون غادي ندير واحد اتش 1 وغادي نابليكي عليه اون اوتر كلاس اللي هي سميتها display dash for et en même temps ندير بلاس اون ديفيزيون مثلا ابليكيو عليها اون كلاس اللي هي lead. سي بون. دونك هنايا غادي نكتب مثلا لو نون ديالي محمد ابراهيم سو فون دان تيتر، وهنايا في البادي اولا في هاد لا ديفيزيون نقدروا نجينيريو ان لوريم ابسوم. تري بيان. الوغ نمشيو نشوفو اسكو سا مارش هادشي هذا او نو. الا خرج لينا بيان ستيلي ستادير كو الجيت بوستراب ا ايتي بيان انتيغري دون لو بروجي ديالنا. alors باش نقدروا نمشيو فيزواليزيو هادشي راكم تتعرفوا باننا خاصنا نلونسيو لو سيرفر. alors باش لونسي لو سيرفر tout simplement soit نستعمل un invite de commande externe او لا نستعمل l'invite de commande interne dédié à code Visual Code Studio. donc كنكليكي على CTRL U avec accent grave، وهنايا غادي ندير ng ser-o او لا داش اوبن باش اوتوماتيكمون يفوت لونسا لو سيرفور اي تحل لينا لو بروجي او نيفو ديال لو براوسر او ديال نافيغاتور بار ديفو في لا ماشين. لاحظوا معايا انه ما تابليكاش الفوي دو ستيل. نورمالمون خاص يكون تابليكا، لو بروبليم كو ما كنتش لونسي الانترنت. دابا غادي ندير ريفريش، او لاحظوا معايا Jumpotron a été prise en considération. donc ça marche très bien, Bootstrap a été bien intégré. هذه طريقه من الطرق اللي تيديروها لي ديفلوبور ولكن راني با بروفيسيونيل، لان هاد لاباج هادي سينجل بيج ابليكيشن خاصها تبقى كلين اي كلير.
دونك كاينه واحد لا ميثود اللي هي بروفيسيونيل. كاين عندنا ان فيشي سميتو angular.json. وغادي نلقاو هنايا angular.json. وبالنسبه لا فيرسيون 5 لتحت تلقاو ان فيشي سميتو angular-cli.json. الا كنتو خدامين بلا فيرسيون 6 ولا ديرنيير فيرسيون هو تلقاو angular.json. عطيكم هاد لو كونتوني وغادي تمشيو تقلبوا على لوبجي بويلد. غادي نلقاو فيه ان اتريبيو سميتو styles و ان اتريبيو سميتو script. بجوجهم سو سون دي تابلو. بالنسبه لي ستيل حنا تنحطوا لي ليان ريلاتيف فير لي فوي دو ستيل. لا ميم شوز بور لي سكريبت. ولكن السؤال المطروح هنايا فين كاين حنا عندنا هاد لي شومان اولا هاد لي سكريبت اللي بغينا نديرو اولا نليهم مع هاد الفيشي angular.json. الوغ الطريقه اللي هي بروفيسيونيل هو اننا تنانستاليو لي ديبوندونس ديالنا فيا لو npm. دونك شوفوا معايا اشنو غادي ندير. غادي ندير كونترول او وغادي نلونسي ان اوتر سكريبت اولا ان فيديو كوموند وغادي ندير هنايا npm install اولا تكتبوا غير اي. اوكي. والسميه ديال لو سكريبت. الوغ السميه ديال السكريبت هو البوتستراب. قلنا بان البوتستراب خاصو جيكويري وخاصو البوبر.js. اوكي. دابا باش نانستاليهم وناجوتيهم ديريكتومون في لي ديبوندونس خاصني ندير داش سيف. سينون بارتير من لا فيرسيون 6 راه مبقيناش نديرو داش سيف. مي اذا كنتي في لا فيرسيون 5 لتحت ضروري ما دير داش سيف. الوغ لي ما فهمش بالضبط اشنو علاش تنتكلم وشنو هادشي هذا مرحبا بكم في لا فورماسيون ديالنا اللي هما اونلاين على الانجلر اولا لا فورماسيون بريزونسيال اللي ان شاء الله تنديروها في قنيطره وفي الرباط. دونك اللي باغي تسجل نيزيتي با تلقاو نيميرو التليفون ديالي في لا بارتي ديسكريبسيون ديال هاد الفيديو. دونك غادي نكليك على اونطري باش نونجستري اولا نانستالي هاد لي ديبوندونس في لو دوسيي اللي هو النود موديولز. من بعد الانستالاسيون ديال هاد لي ديبوندونس خاصكم تاكدوا واش ايفيكتيفمون تانستالاو ولا لا. خاصو ضروري يعطيكم هاد لي ديبوندونس اولا هاد لي سكريبت افيك لي فيرسيون. سي بيان. الوغ فين غادي نلقاو نورمالمون هاد لي سكريبت تلقاوهم وسط ان دوسيي سميتو نود موديولز وهذا. الوغ ما تنساوش كليكيو على اكtualiser يا بخي عاد تمشيو داك لو دوسيي. بارفوا ما كليكيتوش عليها ما تلقاوش لي سكريبت ديالكم انستالي. دونك انستالين البوستراب غادي تلقاو هنايا كوم ان دوسيي. غادي تلقاو اوسي البوبر اي اوسي غادي تلقاو جيكويري. دونك هنايا غادي تقلبوا عليهم وغادي تلقاوهم. الوغ نرجعوا مثلا البوستراب. الوغ شوفوا معايا واش بان لكم هنايا البوستراب. الوغ بوتستراب ها هو. وسط هاد لو بوتستراب غنلقاو ان دوسيي سميتو ديست. وسط ديست غيكون عندنا ان دوسيي سميتو CSS يا نوتر سميتو GS. وسط CSS غادي نلقاو الفوي دو ستيل اللي خاصنا انتيغريو اللي هي مثلا سوا العاديه سوا المينيميزي. لا ميم شوز بالنسبه لو سكريبت ديال البوتستراب سوا ناخدو الطريقه العاديه او لا لو فيشي مينيميزي. Alors c'est préférable ان toujours تاخدو لو فيشي مينيميزي. لا ميم شوز غادي تقلبوا اوسي على البوبر.js parmi هاد لي دوسيي وغادي تقلبوا على جيكويري وغادي تاخدو لو شومان ديالهم وتانتيغريوهم هنايا او نيفو ديال ستايلز اي سكريبت. دونك غادي ندير هادشي هذا ونرجع لكم. اي فوالا لاحظوا معايا الفوي دو ستيل ديالنا اللي هو البوستراب. الوغ غنحيد هاد الفونت اوسم حنا ما خدمناش بالفونت اوسم ما تيهمش. الفونت اوسم هي واحد ليبراري ديال لي زيكون. دونك اللي تيهمنا دابا هو البوستراب. دونك هنا هذا هو لو شومان كيما قلت لكم وصلوا دوسيي نود موديولز. كاين ان دوسيي سميتو بوستراب ديست CSS وهذا هو الفوي دو ستيل. خديت لو فيشي مينيميزي. لا ميم شوز بور جيكويري لا ميم شوز بور بوبر.js اي لا ميم شوز بور لو سكريبت ديال بوستراب. لاحظوا معايا هنا تندير بوين سلاش ستادير لو دوسي كورون. علاش لو دوسي كورون؟ لان لو فيشي angular.json كاين في لو ميم اون بلاص ديال لو دوسي نود موديولز اللي هو لو دوسي كورون. كاينه دو بوين سلاش سيتادير كو بغيت نخرج من لو دوسي كورون وبغيت ندخل ان اوتر دوسي. باغ كونط هاد لو فيشي افيك هاد لو دوسي نود موديولز كاينين في لو ميم امبلاسمون. باغ كونطخ الا كنتو خدامين بلا فيرسيون 5 لتحت هاد لو فيشي
angular slash او لا تيري cli.json تيكون وسط لو دوسي src وبالتالي على بلاصه انكم ديروا بوين سلاش خاصكم ديروا دو بوين سلاش. ردوا البال لهذا الشيء هذا الله يخليكم وما تنساوش لي فيرغول لانه سي ان تابلو وخاص لي فيرغول. لاحظوا معايا هنايا هذا سي ان تابلو سكريبت وشاك élément خاصو يكون سيباري فيرغول. لو ديرني élément اللي كنت سوا تخليو لا فيرغول سوا تحيدوها سون بروبليم. اوكي دونك هاد الطريقه غادي نتيستيوها. لو باش نتاكدوا مزيان بانه سا مارش تري بيان اول حاجه غادي نديرو وانا غادي نرجع للindex.html وغادي نحيد هاد لي سكريبت هادو اللي كنا درنا دو لا ميم مانيير بور لو لا فeuille دو ستيل. دونك غادي نونجستري هادشي هذا وضروري ما توقفوا لو سيرفور. دونك باش نوقفوا لو سيرفور غادي نرجع للتيرمينال 1 وغادي نكليكي على كونترول سي lancer à nouveau le serveur donc via la commande ngserve-open à la -o. Donc automatiquement après le lancement de le serveur غادي lancer لنا l'applicatif ديالنا في le navigateur par défaut. Le navigateur par défaut اللي عندي انايا هو الكروم. دونك دابا ها هو لو لونسمون. لاحظوا معايا بانه ابليكا ليا الفوي دو ستيل سون بروبليم وكما تلاحظوا معايا سي با لا بين انه يكون عندي الانترنت. علاش؟ لانه هذوك لي سكريبت دابا عندي انتغري في لو بروجي. باغ كونطخ اللي عقلتو في لا بروميير فوا كنا استعملنا لو سي دي ان يعني لي ليان فير لي سكريبت اللي كاينين في لو سيرفور ديال بوستراب كان خاصنا ضروري ما نكون تكونيكتاو للانترنت او موان اون سول فوا. اوكي الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا واستوعبتوا هادشي هذا وردوا البال الله يخليكم لي نورم في ديفلوبمون. ما تبقاوش ديفلوبيو غير هكذاك عشوائيين. حاولوا تقراو على الحاجه قبل ما تخدموا بها سيرتو لا تخدموا ان بروجي بروفيسيونيل. كان معكم محمد ابراهيم ولا عجبتكم لا فيديو بارطاجيوها ودعمونا بلايك. ولا كنتي اول مره تشوف لا فيديو تابونا معنا. يلا السلام عليكم.